السلام السلام. يا لك السلال اللي يفك وجهك. وينه؟ انا في وجهك ابو قحط، تراني في وجهك. والله انه انا في وجه ابو قحط، والله وزع انا في وجهه على الحرام. لا. انا في وجه سعيد. يا اخي هديت المسكينة يا اخوي، تقول ولد فارقوني أخلاق. فارقوني. انت سمعت؟ اسمع اسمع، عطنا علمك.